هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معي في فيديو جديد في أخبار الكيبوب لهذا اليوم. تشاو تايمين من فرقة الأولاد الجديدة اي دي ان تاتي المكونة من 24 عضو قبل الظهور الأول رد على سؤال أحد المعجبين حول قدوته وقال جونغكوك سيمبانيم هو قدوتي. كمان طلب من يون مين أحد المتسابقين في برنامج البقاء بويز ان بلانيت غناء أغنية يشعر بالراحة عند غنائها. قام بتغطية مقطع قصير من أغنية جانكوك 7 بمناسبة اقتراب موعد إصدار ألبوم توايس الياباني الكامل الأنمي. تم الإفراج عن تعاون توايس مع سلسلة متاجر دونات اليابانية المشهورة أم دونات بمناسبة إصدار أنمي التي تحمل رسالة تشجيع. مهما تعثرت ستنهض من جديد، فالجدار الذي يجب أن تتجاوزه هو نفسك، والتي تهدف إلى دعمكم وعدم التخلي على الإطلاق بطريقتكم الخاصة. سيتم التبرع بجزء من عائدات التعاون مع أم دونات إلى المؤسسات الخيرية من أجل أن تكون دافع يسند ظهر شخص آخر. ذكر مارتن قائد فرقة كورتيس التي ترسمت حديثا تحت شركة بيج هيت بأن أكثر فنان يعجبه هو نامجون في مقابلته مع سبوتيفاي. قالوا له أي فنان أنت معجب به؟ قال إنه آريم سيمبانيم من بي تي اس، إنه السبب الذي جعلني أنضم إلى هذه الشركة. ذكرني بجانكوك انضم بسبب نامجون، وهذا القائد كمان انضم بسبب نامجون. هناك الكثير مما يمكنني أن أتعلمه منه كقائد. أنا أكن له احتراما كبيرا وسيمباي، إذا كنت تشاهد هذا فسنبذل قصارى جهدنا لنحقق نجاحا كبيرا. مدير الإخراج اسمه يوك وانغ جونغ، اسمه صعب. المهم هذا المخرج هو اللي أخرج إعلاني تيهيونغ لا كومبوس كوفي. نشر على الانستغرام وكتب: كل هذا كان ارتجاليا، كل شيء كان من صنع وعمل منشن لافي. يعني كل شيء كان من صنع فيه، هو اللي كان يعني بيتحكم بالحركات بالوضع بكذا. خبر مشاركة تيهيونغ في الرمية الافتتاحية مع فريق دوجرز تم نشره في النسخة الورقية لصحيفة تايمز اوف انديا، وهي واحدة من أبرز الصحف اليومية الناطقة بالإنجليزية في الهند، إذ تمتلك أكبر نسبة توزيع بين الصحف الإنجليزية في البلاد، كما تصنف ضمن الصحف الإنجليزية الأكثر انتشارا على مستوى العالم. أغنية 7 جانكوك تخطت حاجز 2.5 مليار استماع على منصة سبوتيفاي، تزامنا مع تجاوز ألبومه جولدن حاجز 6 مليار استماع. مش ايدول او كيبوب، لكن بام حنزلكم تحديثات كمان بام على الانستغرام، وهو في مركز تدريب الكلاب. تحديث حساب سترايكت الرسمي على تويتر أفرج عن فيديو تشويقي ثاني لأغنيتهم من ألبوم كارما اللي حينزل الألبوم يوم الجمعة 22 أغسطس الساعة 7 صباحا بتوقيت السعودية. بصوا الفيديو التشويقي واضح تكون حاجة بوم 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 تيك تيك بوم، نفس الشيء حاجة جميلة. أفرج عن خلف كواليس جلسة تصوير إعلانات سلسلة المطاعم الكورية لوتيريا على قناة تي اكس تي الرسمية عبر اليوتيوب. حققت أغنية 3 دي أضخم استماع يومي لها عبر منصة سبوتيفاي هذا العام مع أكثر من 2 مليون ستريم، بزيادة أكثر من 560 ألف ستريم، يعني 10 مليون ستريم فقط، ما يفصل جونكوك على المليار الرابع. مناسبة الملايير، أقل من 4.4 مليون ستريم مطلوب لفك لوف للوصول إلى مليار. كانت جميع أغاني بي تي اس تقريبا تتصدر على سبوتيفاي العالمي عندما حققوا هذا الإنجاز، فحاولوا أنكم تحققوا هذا الإنجاز لفك لوف وتوصل للمليار. فو الأغنية على قوائم ستريم تبعكم. أغنية هاجم ليونغي باقي لها 1.5 مليون مشاهدة لتصل ل 100 مليون مشاهدة على اليوتيوب، كتفوا لها ستريم على اليوتيوب. وطبعا ما تنسوش داينامايت، كل يوم بقول لكم ما تنسوش داينامايت، باقي قليل جدا، حاولوا تكتفوا لها ستريم كتير. قضوا بي تي اس الآن 200 أسبوع متتاليا على مخطط سبوتيفاي العالمي الأسبوعي لأفضل الفنانين، وهم الفرقة الآسيوية والكورية الوحيدة التي حققت ذلك. نظارات جانستل ماستر التي ارتداها جين في بثه المباشر الأخير مع بي تي اس، البث اللي فتحوا مع بعض، قد بيعت بالكامل الموقع الرسمي للعلامة. هاد جانتل مانستر هي اللي جيني سفيرة لهم، ما قالوش انه بيوعد جيني، لا هو تيهم اللي بيوعد جيني. المهم النظارات صاروا سولد اوت. تسربوا هاد الصور لنامجون وجيهوب وجيمين، صور تم التقاطها من احد الارمي، لكن هي ما نزلتش الصور غير لما حدث بهم نامجون، هو اللي حدث بالصور، وبعدين مرة اظن اسبوع تقريبا، واليوم حدثت بهاد الصور، نزلت 3 صور. تخطت أغنية ألون حاجز 120 عملية شازام. أغنية وينتر أهيد جاوزت حاجز 400 مليون ستريم مفلتر على مخطط سبوتيفاي العالمي، لتصبح أسرع أغنية جاز تحقق ذلك في التاريخ، وثاني أغنية لتيهيونغ عبر المخطط. تم رصد إعلانات تيهيونغ لكومبوس كوفي في محطات المترو ومواقف الحافلات في سيول. حقق جيمين رقما قياسيا مذهلا بالتواجد على مخططات بيلبورد لمدة إجمالية تبلغ 1240 أسبوع كمغني منفرد. حقق هذا الإنجاز خلال 2.5 عام فقط من ظهوره
لأول مرة كمغني منفرد. أكدت صحيفة الهيرالدو دي مكسيكو أن جيمين من فرقة BTS قد تم اختياره كأكثر فنان كوري تأثيرا على مستوى العالم، حيث ترك بصمة على الموسيقى الكيبوب ونشر الثقافة الكورية في جميع أنحاء العالم. الحين حخليكم مع تحديث حساب فرقة بوي نيكست دور بفيديو تحدي رقص أغنيتهم، رقص معهم الجهوب. تحسوهم نفس العمر رغم أنه الجهوب كبير عليهم، لكن تحسوهم نفس العمر. حخليكم مع الفيديو، نلتقي في فيديو بعد هذا. باي باي. عمي I love you. عمي I love you.